أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين. من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهم خير والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. صدق الله